Bonsoir à tous et bienvenue dans cette vidéo. Donc غادي نكملوا les exercices ديال la force des ventes. كيف تشوفوا حنا كملنا les exercices de base. دابا غادي ندخلوا في les exercices اللي يعني في الانواع ديال les exercices اللي ممكن يتحطوا لكم وديجا اللي من بيناتهم تحطوا شي وحدين تحطوا في les examens de fin de module ou les contrôles etc. Donc ندوزو l'exercice. L'exercice comme suite fait question وحده طالبين لينا هنايا قال لك votre tuteur de stage vous demande d'évaluer le nombre de vendeurs à recruter afin d'assurer les objectifs commerciaux. Donc هذه la question. L'entreprise ATOC vend des accessoires voitures, 3 magasins dans 3 villes différentes. Chaque vendeur réalise en moyenne 6 000 dirhams par mois et par territoire. Les ventes potentielles se présentent comme suite. عندنا 3 ديال les villes Casablanca, Rabat, Marrakech وعندنا واحد لو نومبر ديال لي كوموند في chaque ville. في كازا عندنا 15, في Rabat 24, في Marrakech 10 وعندنا عاوتاني لو chiffre d'affaires par commande. في كازا لو chiffre d'affaires par commande هو 1600 dirhams. في Rabat 9900 et puis في Marrakech 3700. هذا هو le chiffre d'affaires par commande في هاد les villes هادو. Donc هنايا قال لك évaluer le nombre de vendeurs à recruter afin d'assurer les objectifs commerciaux. يعني tout simplement غتحسبوا la taille optimale. هنايا وفي لي دوني شنو عندنا قال لك راه عندنا 3 ديال لي ماغازان في 3 ديال لي فيل وعندنا شاك فوندور تيدير اون موين 6000 درهم في الشهر وفي التيريتوار. وعندنا لي فونت بوتونسيال يعني عندنا نمبر ديال لي كوموند و شيفر دافير بار كوموند. اول حاجه غادي نحسبوها لو شيفر دافير توتال. بما انه عندنا نمبر ديال لي كوموند هنايا في كازا 15 و شيفر دافير بار كوموند 1600 يعني هنايا غادي خصنا نحسبوا التوتال ديال شاك فيل. يعني غنديروا لو نومبر دو كوموند ملتيبليي بار لو شيفر دافير بار كوموند. دونك نمشيو نكملو لا كوريكسيون كوم سويت. قلنا نورمالمون عندنا لو نومبر ديال لي كوموند و شيفر دافير بار كوموند دونك خاصنا لو شيفر دافير توتال بار فيل. غادي نديرو لو نومبر ديال لي كوموند ملتيبليي بار لو شيفر دافير بار كوموند باش ناخدو لو نومبر توتال ou bien le chiffre d'affaires total عطاتنا 24000 كذا الرباط 21600 مراكش 37. دونك بما ان دابا حصلنا على لو شيفر دافير توتال بار فيل غادي نجمعوا التوتال ديال لي فيل كاملين يعني ديال لو شيفر دافير ديال لي فيل كاملين كيف ما تنديروا في لو نومبر فاش كيكون عندنا لو نومبر ديال لي فيزيت تنديروا نومبر ديال لي كليون في نومبر ديال لي فيزيت ابري تنحسبوا التوتال. نفس الشيء هنايا غادي نحتفظوا بالتوتال هنايا والطابلو هو هذا. دونك دابا حنايا باقي لينا حسبنا كيف ما حنا تنحسبوا لو نومبر توتال ديال لي فيزيت هنايا حسبنا لو شيفر دافير توتال بار فيل. يعني لا تاي اوبتيمال ماشي ديما تتكالكولي على نومبر ديال لي فيزيت. يقدروا يعطيوكم دي انديكاتور اخرين ولكن نفس الطريقه غير هو تخدموا عقلكم مزيان وتردوا البال. ابري شنو عندنا حنا خدمنا بلو طابلو ياك لا بارتي الباراغراف الثانيه قالوا لينا عندنا 3 ديال لي ماغازان في 3 ديال لي فيل. شاك فوندور تيدير 6000 درهم في الشهر في التيريتوار يعني في ماغازان ولا في شاك فيل يعني كل فيل بوحدها 6000 درهم في الشهر. دونك قلنا عندنا 3 ديال لي فيل و شاك فوندور تيدير 6000 درهم بار موا اي بار تيريتوار يعني بار فيل. دونك هنايا باقي ما خدمناش حنا بهاد 3 وبهاد 6000. دونك العمليه الثانيه كاينين جوج ديال لي ميثود باش غادي نخرجوا هاد التمرين داكوغ. حيت علاش عندنا في الطابلو حنايا حسبنا لو شيفر دافير توتال حسبنا لو شيفر دافير توتال بار فيل ولا لو شيفر دافير توتال وعندنا عاوتاني لو شيفر دافير بار فيل.
وعندنا هذيك 6000 درهم لا موين اللي تيدير شاك فوندور في شاك تيريتوار، يعني 6000 درهم في شاك فيل. دونك غنلخص ليكم ميثود الاولى هي غادي تاخذوا لو شيفر دافير توتال، ياك لو شيفر دافير توتال اللي هو 82600، غادي تاخذوا بعدا هاد لو شيفر دافير وغتاخذوا 6000 درهم. 6000 درهم هي لا موين ديال شاك فوندور. دونك حنا واش نقدروا نهزوا اللي هي لو شيفر دافير توتال ونقسموها على 6000 درهم اللي هي لا موين ديال ان فوندور؟ ما يمكنش، حيت ديجا هذا راه التوتال ديال شيفر دافير اللي تيديروا في لي فيل بثلاثه. دونك راه امبوسيبل اننا نقسموا التوتال شيفر دافير توتال على هذا سميتو 6000 درهم اللي هي لا موين، يعني ما يمكنش. دونك بما ان 6000 درهم هي لا موين اللي تيدير ان سول فوند اللي تيدير شاك فوندور في شاك فيل، و 82600 هي التوتال ديال لي فيل بثلاثه، دونك غادي يكونوا جوج ديال لي زوبيراسيون هنايا، جوج ديال الطرق. يا غادي ناخذوا 82600 اللي كاينه في لو طابلو اللي هي التوتال، ياك غتقسم على 3 باش غادي تعطينا لا موين، غتعطينا لو شيفر دافير موين باغ فيل. هنايا نقدروا نهزوا هذاك لو شيفر دافير موين باغ فيل نقسموه على 6000 درهم اللي هي لا موين اللي تيدير لينا شاك فوندور. فهمتوني؟ يعني نديروا لا موين توتال، لا موين ديال شيفر دافير على لا موين اللي تيدير لنا شاك فوندور، يعني هذه ممكنه. ابخي الطريقه الثانيه الا بغينا نخدموا بالتوتال غادي نهزوا 82600 نقسموها على التوتال اللي تيديروا لي فوندور، وحنا هاد التوتال ما عندناش، ياك. دونك بما انه عندنا 3 ديال لي فيل وقال لك شاك فوندور تيدير لنا 6000 درهم باغ موا اي باغ تيريتوار، يعني باغ فيل، يعني 6000 درهم نقدروا نضربوها في 3 باش تعطينا التوتال، حيت قال لك لا موين يعني راه ديالهم بثلاثه. دونك غادي ناخذوا 6000 درهم في 3، فوالا هي غتعطينا التوتال. هنا عاوتاني نقدروا نخدموا نهزوا 82600 نقسموها على هذاك الشيء اللي غتعطينا. دونك التوتال على التوتال ولا موين على الموين، تخدموا باي طريقه من هادو صحيحه. يعني شنو حنا هنايا الواحد خصو يرد البال، حيت في لو طابلو عندنا لو شيفر دافير توتال و 6000 درهم راه هي لا موين اللي تيدير لنا شاك فوندور. يعني هنايا بحال فاش تنخدموا لو نومبر دو فيزيت توتال نيسيسير، ياك توتال تنقسموها على لو بوتونسييل دان فوندور. دونك لي ميثود ها هما هنايا خدمتهم بجوج باش تفهموا اكثر، حيت كاين اللي غادي يرد البال لهاد القضيه ديال لا موين وغادي يقول له شيفر دافير توتال بما انه غادي نقسموا على 3 غادي نخدموا ب6000 درهم. كاين اللي غادي يقول العكس، كاين اللي غادي يخدم بلا موين مع التوتال وغتكون غلط. دونك عطيتكم لي ميثود بجوج باش تفهموا، يعني كاين جوج ديال لي ميثود باش تخدموا هاد لوكا. لا ميثود الاولى خدمتها انا بلا موين، يعني خديت لا موين دو شيفر دافير رياليزي باغ فيل، داكوغ. حنا قلنا لو شيفر دافير توتال هو 82600 ديال لي فيل بثلاثه، بما انني بغيت لا موين دونك غنقسم على لو نومبر ديال لي فيل، عطاتني 27533 درهم باغ موا، داكوغ. دونك هذا هو لو شيفر دافير موين. ابري قال لك chaque vendeur réalise en moyenne 6000 dirhams par mois et par territoire. دونك في الاول عندي لو شيفر دافير موين ومن بعد عندي لا موين اللي تيدير ليا شاك فوندور. دونك لا تاي اوبتيمال ولا لا تاي لا فورس دي فونت هي هذاك لو شيفر دافير موين مقسوم على هذا لا موين اللي تيدير ليا شاك فوندور. دونك 27533 ديفيزي بار 6000 درهم عطاتنا 4.58، يعني 4 سوا 5 فوندور باغ فيل. بما انه ابري الفيرغول عندنا فايته 50 غادي نزيدو واحد، دونك 5 ديال لي فوندور. لا ميثود الثانيه خدمتها بلو توتال، قالوا لك هنا لو توتال دو شيفر دافير رياليزي باغ فيل هو 82600 درهم، هو اللي خدمنا في لو طابلو. و لا برودكتيفيتي توتال دي فوندور كيف ما قلت لكم قبيله
عندنا 6000 درهم هي لا مويان اللي تيدير لنا ان سول فاندور في شاك فيل. دونك حنا عندنا 3 ديال لي فيل، دونك تو سامبلومون 6000 غنضربوها في 3. دونك عطاتني 18000 درهم نيشان. دونك في الاول لو شيفر دافير توتال، ودابا لا برودكتيفيتي توتال. دونك هنا غادي نخدموا لا تاي اوبتيمال ديالنا، يعني لي زانديكاتور صحاح. غادي ناخذ 82600 على 18000 درهم، حتى هي اعطتنا نفس الشيء 4.58، يعني 4 سوا 5 فوندور. يعني باش تزيدو تاكدوا راه الريزولطا هي لا مويان مع المويان، وفي ميثود ثانيه التوتال على التوتال. دابا غادي نخدموا ليكزيرسيس الثاني. في التوتال اكزيرسيس 7 قلنا 5 ديال لي زيكزيرسيس دو باز، ودابا دخلنا في واحد الانواع ديال لي زيكزيرسيس اللي تلقاوهم في لي اف ام. هذا براسو راه كان او اف ام جو بونس ريجيونال لا بقيت عاقله. كاين اللي جا هاد التمرين جاوه لي دوني في شكل عمرو خدمهم، ولكن راه غير بالعقل، الواحد يقرا ويعاود يقرا غادي يفهم سميتو. هاد ليكزيرسيس حتى هو فيه جوج ديال لي ميثود ديال الخدمه، وجمعتهم لكم بجوج حيت كل كيفاش يخدم. دونك جمعتهم لكم بجوج باش تزيدوا تفهموا اكثر. دونك ليكزيرسيس هو هذا، فيه دي باراغراف، هو راه ماشي كبير بالعكس، وراه تري سامبل، غير قراوه. ملي تتعودوا تقراو لي تيكست اللي هما كبار، يعني من بعد تولي تجيكم ورقه ولا جوج وراقي كاع، راه سي غيان. دونك قالوا لنا هنايا في الباراغراف الاولى: vous nouvelle responsabilité de cadre commercial veut conduire à bâtir une équipe de vente. L'entreprise Vin Fleur pour laquelle vous travaillez souhaite commercialiser un nouveau produit auprès d'une nouvelle clientèle. Vous avez ainsi la charge d'évaluer le nombre de vendeurs à recruter afin d'assurer les objectifs commerciaux. Vous disposez des informations suivantes. Le marché potentiel 10 540 clients. Objectif de pénétration la première année 15%. La conclusion du contrat nécessite en moyenne 3 visites. Emploi du temps du vendeur. Les vendeurs consacrent en moyenne 20% de leur temps de travail au traitement des documents administratifs et aux réunions. 10% est consacré à la formation. Il convient de tenir compte d'une semaine de présence à un salon professionnel. Les déplacements professionnels de l'ensemble de l'équipe, quel que soit le nombre de vendeurs, ont été estimés à 50 000 km par an, avec une moyenne de 70 km par heure. La durée moyenne de visite est estimée à 1 heure. La durée annuelle de travail est de 1600 heures. La question: votre direction commerciale vous demande d'évaluer la taille de la force de vente nécessaire. Donc, le paragraphe الأولى غير شرحوا لكم فيها la situation. D'accord. الباراغراف الثاني عطينكم دي انفورماسيون، عطينكم المارشي بوتونسيال 10540 كليون، وعندنا لي زوبجيكتيف دو بينيتراسيون ديال العام الاول 15%. قال لك لا كونكلوزيون دو كونطرا خاصها اون موين 3 ديال لي فيزيت، يعني 3 ديال الزيارات. كنطرح ليا واحد السؤال: شنو الهدف من الزيارات، ولا كيفاش هاد القضيه ديال الزيارات؟ الزيارات ولا لي فيزيت جوج الانواع. يا لي فوندور هما اللي تيمشيو عند لي كليون، يعني لي فوندور كيسو دي بلاص عند لي كليون، ولا لو كونطرير لي كليون اللي تيجيو عند لي فوندور، يعني الشركه ولا الداخل ديال الشركه. هادو غادي تقراوهم في واش جو بونس ستركتور ولا شي حاجه بحال هكا. كاينه هذا جو بونس هي ديك سيدونتير و ايتينيرونت. او امبلوا دو طون دي فوندور، يعني شحال تخدموا شحال ما تخدموش، لي جور لي زور اكسيتيرا لي سمان. هنايا عطيتكم اون بورسونتاج، يعني حنا تو سامبلومون فاش كيقولوا لك لو بورسونتاج من واحد
لعدد معين تنضربوه في بعضياتهم باش تخرج لينا باش كنحيدو البورسونتاج. قالك une semaine de présence à un salon, déplacement professionnel عطينو لينا سي بون. هادشي اللي عندنا عاوتاني لا durée moyenne de visite اللي هي ساعة، يعني الساعة المويان ديال الساعات، المويان ديال الفيزيت كيوصل حتى للساعة، ساعات المكانة. لا durée annuelle de travail هي 1600 ساعة، يعني تيخدمو 1600 ساعة. دونك لا كيسيون حسبوا لا تاي د لا فورس دي فونت. عطينا نومبر ديال لي كليون 10540 و لوبجيكتيف دو بينيتراسيون 15%، يعني على لي كليون نيت. دونك غادي نديرو 10540 في 15%، حيت هذا هو لوبجيكتيف. هذيك الريزولطا هذيك هي باش غادي نبقاو نخدمو. دونك هذاك هو لو نومبر ديال لي كليون ديالنا. قالك لا كونكلوزيون دو كونطرا خاصها او موين 3 ديال لي فيزيت. دونك هذاك نومبر ديال لي كليون غادي يتضرب في نومبر ديال لي فيزيت باش غادي نعرفوا لي فيزيت توتال اللي تحتاجوا مع هاد لي كليون. ابري في باراغراف الاخرى ولا في السطور الاخرين قالك لا دوغي موين دون فيزيت اي استيما 1 اور. دونك حنا خدينا النومبر ديال لي فيزيت غادي نضربوه في نومبر ديال لي زور باش تعطينا لي زور توتال. دونك هذيك الريزولطا غتضرب في لي زور. تمام. ديال لو ديبلاسمون ديال لونسومبل ديال فاندر. هنايا بالنسبه لو ديبلاسمون قالوا لينا هاد الديبلاسمون ديال لي فاندر كاملين ديال ليكيب كامله، ياك ملي تيقولوا لينا هاد لا فراز هادي، يعني في بزاف ديال لي كا انا لاحظتها فاش تيقولوا لك لونسومبل ديال ليكيب ولا لونسومبل دي فاندر، هذاك الشيء اللي تيخرج لك في السوايع كتزيدوا على السوايع اللي مخصين الزيارات. داكوغ. دونك يعني تنزيدوه ملي تيقولوا لينا، حيت حنا شنو تنحسبوا هنايا؟ تنحسبوا هذا كنخدموا لي فوندور كاملين، تنحسبوا ليهم هنا ماشي غير الواحد. دونك الا عطاونا الباركور ديالهم كاملين غنزيدوه عليه، الا عطاونا ديال واحد وحنا تنحسبوا ديال لي فوندور كاملين غادي يتنقص، حيت كيف قلت لكم قبيله غير في ليكزارسيس الاول تنخدموا مثلا لا موين على لا موين، توتال على التوتال، يعني ما غاديش نخدم واحد لي دوني مع واحد دوني اخر لا علاقه له به. نفس الشيء هنايا باش كيكون لونسومبل دي فوندور ولا لونسومبل د ليكيب تنجمعوه، ملي تيعطيونا ديال ان سول فوندور غادي يتنقص. دونك كيكونوا لي دوني كاملين بحال هنا كنخدموه مع بعضياتهم، لما كانوش بحال يعني تنشوفوا سميتو كي داير باش نخدموه. دونك هنايا في الديبلاسمون الا كان توتال غادي نزيدوه، الا كان ديال ان سول فوندور غادي يتنقص. سي بون. دونك خدمنا تقريبا خدمنا لا ديغي مويان لي فيزيت، بقات لينا حاجه وحده اون سيمين دو بريزونس ان صالون. هنا ما عندناش لي سمان، ما عندناش 52 سيمانه باش نقصوا منها سيمانه. انا غادي نوريكم الطريقه من بعد. دونك دابا ندوزو لا كوريكسيون. قلنا عندنا نومبر ديال لي كليون وعندنا لوبجيكتيف دو بينيتراسيون. دونك درنا هنا هذا لو نومبر ديال لي كليون مولتيبلي بار هذاك لوبجيكتيف، عطاتنا نومبر ديال لي كليون اللي عندنا. ابري قلنا هذوك نومبر ديال لي كليون تنديروا ليهم واحد لو نومبر معين ديال لي فيزيت، غادي نضربوا نومبر ديال لي كليون في نومبر ديال لي فيزيت باش يعطينا لي فيزيت توتال اللي تنديروا لهذوك لي كليون. ابري لي زور قالوا لينا فيزيت تتوصل يعني كتستغرق ساعه تقريبا. دونك هنا تنضربوا النومبر ديال لي فيزيت في هذيك الساعه باش تناخذوا لي زور توتال اللي تستغرقوها كاع هذوك لي فيزيت. هنايا ابري حسبتنا بهذاك لو نومبر ديال لي زور، غادي نجيو نحسبوا الديبلاسمون. حسبناه في هاد البلاصه، درنا 50,000 على 70 كيلومتر، المهم بجوج بهم كيلومتر في الساعه، الاول في العام والثاني في الساعه، باش غادي نعرفوا نومبر ديال لي زور. عطاتنا 715 ساعه. داكوغ.
العمليه الاخيره درنا نومبر توتال دي زور دو ترافاي بار لي فوندور بارون. هزينا هذاك العدد اللي حسبنا فيه ديال لي زور 4743 ساعه، زدنا عليه هاد الديبلاسمون. علاش؟ حيت قلنا هذا ديال لونسومبل دي فوندور، وحنا هاد لي دوني كلهم ديال لونسومبل دي فوندور، دونك غادي نزيدو عليه. دونك في التوتال 5458 ساعه. صعيبه هاد ليطاب كيتخدم بحال هكا. ليطاب الثاني يعني هنا بحال الا حسبنا في لا تاي اوبتيمال في الاول شنو تنحسبوا؟ نومبر توتال دو فيزيت نيسيسير. هنا حسبنا نومبر دي زير نيسيسير. داكوغ؟ يعني كيف قلت لكم ماشي ديما تيكون نفس لي دوني نفس الطريقه، ولكن ماشي نفس لي دوني. دونك ديما الواحد يفهم باش يعرف كيفاش يخدم يلعب بداكشي. دونك ليطاب الثاني فيه جوج ديال لي ميثود، كل واحد وكيف خدمها وكل واحد وشنو هذا. انا عطيتهم لكم جوج باش تفهموهم. الوغ هنايا لا ميثود الاولى سميتها ميثود ا. كنا غير ردوا البال، قلنا عندنا هادوك لي طون عطاوهم لينا اون بورسونتاج. بحال الا لي طرافو ادمينستراتيف قالوا لنا 20% ديال لي طرافو ادمينستراتيف من لو طون دو طرافاي، و لو طون دو طرافاي هو 1600. دونك نيشان غادي نديرو 1600 في 20%، غتعطينا النومبر ديال لي زير غادي نحتفظوا به. علاش؟ قلنا لي طرافو ادمينستراتيف تيتنقصوا، دونك في الاخر غادي نهزو 1600 وغنقصوا منها هادشي اللي كيخرج لينا. عاوتاني عطاونا الفورماسيون حتى هي اون بورسونتاج، غادي نضربوا 1600 في 10% عطاتنا 160 ساعه. هذه حتى هي غنحتفظوا بها من بعد نقصوها. ابري لو طون كونساكري او صالون قالوا لينا اون سيمين. هنا ردوا البال، وحنا ما عندناش نديرو 50 سيمانه باش نقصوا منها هاد السيمانه. حنا فاش نكونوا تنحسبوا شنو تنديروا لو نومبر ديال لي سمان في نومبر ديال لي جور. دونك نفس الطريقه غنديروها هنا، من بعد الريزولطا غادي نقصوها. دونك درنا بما عندنا قالوا لنا اون سيمين، حنا سيمانه بالنسبه لو طون كونساكري او صالون قالوا لنا اون سيمين، وحنا كنعرفوا بلي اون سيمين فيها 7 جور. داكوغ؟ خدينا 7 جور فوا 5 جور، هنا عطاتنا 35 ساعه. دونك حنا ديجا قلنا بلي هاد لي زور كاملين غادي يتنقصوا حيتاش كلهم خارجين على الخدمه، لي طرافاي ادمينستراتيف، لي فورماسيون، لي صالون. دونك غادي ناخذوا لو طون دو طرافاي اللي هو 1600 اور، غادي نقصوا منه هاد لي زور كاملين 320 و160 و35. دونك ملي غادي نقصوهم غتعطينا 1035 ساعه في العام. دونك هذا هو لو طون ديسپونيبل سور لو تيران. داكوغ؟ دابا غادي نشرح لكم هاد الميثود اون ريزومي. ديجا شرحتها بلا ديتاي باش تعرفوا كل حاجه منين جات. دابا اون ريزومي شنو درنا في هاد التمرين؟ خدينا 1600 ساعه، نقصنا منها هادوك لي بورسونتاج، قلنا تنضربوا لو طون دو طرافاي في لي بورسونتاج، هذيك لي ريزولطا تنقصوها من 1600 ساعه. دونك نفس الشيء 1600 نقصنا منها داكشي اللي غادي يخرج لينا. يعني هاد لوبيراسيون كامله تحطوها في كالكول هكا تخرج لكم 1600 غادي نقصوا منها الريزولطا اللي غتخرج لينا ملي غادي نقصوا هذيك 20% ديال لي طرافو ادمينستراتيف، ونفس الشيء في 10% ديال لي فورماسيون، ونفس الشيء عاوتاني فاش غنقصوا اون سيمين ديال لي صالون. دونك 1085 ساعه. يعني هاد الطريقه غتكتبوها في الكالكول غتخرج لكم كما هي. هذه اون ريزومي، هذه راه تابعه الاولى، غير هذه اون ريزومي، وهذه بلي ديتاي خدمت كل حاجه في السطر. سي بون. دونك نتوما هذه تخدموها في الكالكول تخرج لكم هكا. دونك هذه عطاتنا 1085 ساعه، وقبيله في الاول في ليطاب الاول خرجت لينا 5458 ساعه. غادي نهزو هاد لو نومبر توتال دي زور دو طرافاي غادي نقسموه على لو طون ديسپونيبل سور لو تيران، عطاتنا 5.3 يعني 5 لي فاندور. دونك ما غاديش نديرو 6، غنخدمو غير ب5 حيت ابري الفيرغول ما عندناش شي شيفر لي كبير. داكوغ؟ دونك 5 لي فاندور. دابا غادي ندوزو للميثود بي، الميثود الثانيه، غادي نشوفوا واش نفس الريزولطا غتخرج باش كنتاكدوا. ميثود بي مختلفه على ميثود ا في حاجه وحده، هي نفس الشيء. خدينا 1600 نقصنا منها هادوك لي بورسونتاج لي طرافو ادمينستراتيف والفورماسيون،
وبالنسبه لي صالون خلينا حتى ليطاب الثاني. علاش؟ حيت هما ديجا قالوا لنا اون سيمين، ياك قالوا لنا صالون اون سيمين في العام. حنا كنعرفوا العام شحال فيه من السمان، فيه 52 سيمين. دونك شنو خدينا لي زور اللي تنخدموهم في العام، يعني لي زور انويال ديفيزي بار النومبر دي سمان انويال، داكوغ دو طرافاي، يعني لي زور دو طرافاي، وهادو عاوتاني لي سمان دو طرافاي. شنو عطاتنا 30.77. دونك ابري الفيرغول فايته 50، دونك حنا نخدمو ب31 ونخرجو من باب واسع. دونك 31 ساعه، هاد 31 ساعه هي الوقت اللي تيدوزوه في لي صالون، داكوغ. دونك هذه هي الميثود الثانيه. هادشي باش مختلفه على الميثود الاولى. الميثود الاولى شنو درنا؟ هزينا قلنا اون سيمين ديال الصالون، سيمانه شحال فيها من النهار؟ فيها 7 ايام. دونك 7 ايام ضربناها في 5. 5 شنو هي؟ 5 هي لو نومبر دو جور دو طرافاي بار سيمين، يعني الشركات كيخدموا 5 ايام في السيمانه. دونك سيمانه ديال الصالون علاش ما درناش 5 في 5؟ قالوا لينا سيمانه ديال الصالون، وحنا كنعرفوا سيمانه فيها 7 ايام. دونك كاين فرق ما بين 7 و 5. 5 ايام راه معروفه كيخدموا 5 ايام، والصالون غيكون 7 ايام. علاش؟ حيت هاد الصالون جو بونس هاد الصالون غادي يكون مقسم، ما غاديش يكون يقدر يكون مقسم على جوج في العام. يعني الصالون، حيت الشركات ما عرفتش بالضبط شحال تيديروا، شحال من مره تيديروا الصالون في العام. يعني يقدر يكون تيديروا 2 مرات في الصيف هكا في رمضان، يعني على حسب ليكسبيريونس ديالي جو بونس غاد هاد 7 ايام مقسمه على العام، اون سيمين في العام. دونك 7 ايام في التوتال، بما انهم قالوا لنا اون سيمين، دونك 7 ايام غنخدموا ب7. هي ضربنا 7 في 5. في هاد ليطاب لا، خدينا نومبر ديال لي زور توتال انويال ديفيزي بار لي سمان انويال دو طرافاي، عطاتنا واحد لو شيفر. هذاك لو شيفر هو اللي غادي نقصو من لي زور. حنا فاش خدمنا في الاول في لو طون ديسپونيبل سور لي تيران، ها هي هنايا خدمنا لي بورسونتاج بوحدهم، وخدمنا هاد السيمين ديال الصالون. غادي ناخدو الريزولطه اللي خرجت لينا اللي هي 1120 ساعه. هاد 1120 ساعه غادي نهزوها وغادي نقصو منها هاد لي صالون، داكوغ. بمانيير جينيرال هاد لي بورسونتاج وهاد السمان ديال الصالون كلهم غيتنقصوا. دونك اون ريزومي باش تفهموا، خدينا 1600 ساعه، نقصنا منها لي بورسونتاج اللي خدمنا ديال فورماسيون لي طرافو ادمينستراتيف، والريزولطه اللي خرجت لينا من سيمين ديال الصالون. دونك كلشي نقصناه من 1600. دونك غير قسمنا، خدمنا لي بورسونتاج بوحدهم كيف ما درنا في ليطاب الاول، وخدمنا في ليطاب الثاني لي سيمين ديال الصالون بوحدها. دونك في الاخر راه كلشي غادي يتنقص. دونك 1600 غنقصوا منها 1120 وغنقصوا منها 31، عطاتنا 1089. دونك غادي نخدموا بحال غنخدموا لا تاي اوبتيمال. لو نومبر توتال اللي هو 5458 هذا نيسيسير على لو بوتونسيال اللي هو 1089 ساعه، عطاتنا 5.1، يعني 5 ديال لي فاندور. حنا في قبيله شحال خرجينا في ليطاب ولا في الميثود الاولى؟ خرجت لنا 5.03. دونك بصفه عامه 5 لي فاندور. هنا عاوتاني نفس الشيء. دونك لي ميثود بجوج صحاح، داكوغ. دونك ديجا هما اش قالوا لينا في ليكزارسيس؟ vous demande d'évaluer la taille de la force de vente. Donc la taille de la force de vente est de 5 vendeurs. هادي دائما ديروا واحد الكومونتير. دونك اون امبوشرا 5 كوميرسيون. دونك هذا هو ليكزارسيس. جمعت لكم هاد ليكزارسيس بجوج فيديو واحد، حيت بجوج فيهم جوج ديال لي ميثود، نفس لي ميثود بجوج صحاح. دونك بغيتكم تنتبهوا مزيان. هاد ليكزارسيس كيبغي الانتباه، راه ساهل، غير خدموه وعاودوه. كاينين هاد ليكزارسيس غادي تلقاو في حالو مبدل. ليكزارسيس الثاني اللي خدمنا غادي تلقاوه مبدل. كاين اللي هذيك السيمانه ديال الصالون قال لكم 7 جوغ ديال لي سمان، 7 جوغ ديال 7 ديال لي جوغ اللي تيدوزوها في لي صالون. دونك هادو سهلوا عليكم الامور، في بلاصه ما تقلبوا تفكروا تقولوا سيمانه شحال فيها من نهار 7 ايام. دونك هاد 7 ايام غتضرب في 5 ايام، تو سامبلومون هما عطاوكم 7 ايام ديال الصالون غتضربوها في 5. وكاينين اللي عوضها بشي حاجه اخرى من بعد وغادي نشوفوها، ولا تقدروا جو بونس بليزور
كي نعوضها بليزور. دونك غادي ان شاء الله تقدروا نقدر نخدمها معاكم. دونك هذا هو ليكزارسيس. كيف العاده جو بونس تكونوا فهمتوا. خليو لي لايك، خليو لي كومونتير ديالكم، اللي عنده شي طلب ولا شي استفسار كونتاكتوني سوا في لي كومونتير سوا في لي ريزو سوسيو.